السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع وجود دم في البراز. طبعا دي مشكلة بتخلي العيان متوتر وخايف وقلقان. إحنا عايزين نعرف إيه هي أسباب وجود دم في البراز. بعض الناس بتفتكر إن وجود دم في البراز معناها بواسير وخلاص، ودي مشكلة بسيطة انتهى الموضوع على كده. لا طبعا لا، لازم نبقى فاهمين ان في اسباب تانية تؤدي الى وجود دم في البراز. من اهم هذه الاسباب وجود جيوب قولونية. الجيوب القولونية دي عبارة عن انتفاخات في جدار القولون، عادة بتنشأ من الامساك المزمن. الجيوب دي هي في بعض الاحيان من تكرار وجود الامساك بيحصل نوع من انواع النزيف في الجيوب القولونية دهيت، والدم بتاعها بينزل مع البراز، فبيخلي العيان قلقان ومتوتر. طبعا حكاية الجيوب القولونية دي عادة بتبقى في السن الكبير. في بعض الأحيان بيكون وجود دم في البراز نتيجة شرخ شرجي. الشرخ الشرجي ده بردك بيبقى نتيجة وجود إمساك عند المريض، ولما ينزل البراز الخشن الصلب دوت ساعات بيعور القناة الشرجية ويعمل شق أو جرح في الشرج. طبعا ده بيبقى مؤلم، وطبعا في بعض الأحيان بيلتهب، ولو احنا ما عالجناهوش بطريقة سليمة ممكن بعد كده يعمل التهاب مزمن، وكل شوية يعمل وجع ومشاكل عند الشخص أو عند المريض. طبعا في بعض الأحيان بيكون وجود دم مؤشر لالتهاب قولوني تقرحي. الالتهابات القولونية التقرحية دي عبارة عن مرض مناعي، وده مزمن، مرض مناعي في القولون، وعادة بيبقى فيه مخاط وبيبقى فيه دم وبيبقى فيه ألم ومغص عند المريض، والموضوع ده بيتكرر عليه كل شوية. وطبعا العيان ده بيبقى عنده نوع من انواع الضعف العام، ودايما حاسس ان هو عنده هزال نتيجة تكرار وجود الدم والمخاط عنده. طبعا دي حالة احنا بنكتشفها كمان لما بنعمل منظار قولوني وناخد عينة من القولون ونحللها، فبنعرف التشخيص قولون تقرحي. طيب، زي ما اتفقنا الأعراض بتاعته عبارة عن براز دموي، في بعض الأحيان إسهال، شعور بتعنية، ساعات سخونية، آلام بالبطن. كل دي أعراض القولون التقرحي، وزي ما اتفقنا إن هي بتبقى مرض مزمن بيجي على فترات متكررة. في بعض الأحيان عند الناس الكبار بنلاقي مرض تاني اسمه اختلال أو خلل في الأوعية الدموية بتاعة القولون، اللي هي الأنجيوديسبليسيا. والأنجيوديسبليسيا ده مرض بيبقى موجود في القولون نتيجة خلل في الأوعية الدموية، وفي بعض الأحيان بينزف، ولما بينزف طبعا بيخضنا، لأن احنا بنفتكر إن ده ممكن يكون عنده ورم بعد الشر في القولون، واحنا بنكتشفه لما نعمل منظار قولوني، فبنلاقي ان المريض ده عنده خلل في الأوعية الدموية. طيب، في بعض الأحيان المريض ما بينزلش دم أحمر، لا ده بينزل دم أسود. يعني بلاقي ان البراز لونه أسود، لون القار أو لون الزفت. طبعا دي مشكلة. بنعرف على طول لما المريض بيحكي لنا، يقول لنا والله انا نزلت براز اسود، وخصوصا لو هو عنده الام في المعده، نفهم ان الدم ده اساسا جاي من المعده او الاثنى عشر. خصوصا الناس اللي هي بتاخد ادويه مسكنه زي البروفين او البيالكوفان، او الناس اللي بتشرب قهوه كتير، اكتر من 6 7 فناجيل في اليوم، ومدخنين. كل الناس دي معرضين ان يحصل لهم نزيف في المعده وفي الاثنى عشر، وبالتالي الناس دي معرضه ان يجي لهم براز لونه اسود. بنعرف على طول ان في نزيف جاي من فوق، جاي من عند المعده والاثنى عشر. طيب، آه، سرطان. السرطان ايضا من ضمن الامراض اللي ممكن تؤدي الى وجود دم في البراز،
وده لازم ان احنا نكتشفه بسرعة. لازم نعمل منظار قولوني، لان ممكن يكون المريض ده عنده سرطان في القولون او سرطان في المستقيم. وبالتالي ما نتلخبطش ونقول ده والله لا ده الموضوع بواسير، لا ده الموضوع موضوع شرخ شرجي. لا، لازم نعمل منظار قولوني ونشخص اذا كان هذا المريض عنده سرطان ولا لا. طبعا معظم حالات الاورام وكده بتيجي في سن كبير، لكن برضك بنشوفها في الشباب. طيب، بالنسبة للبواسير، طبعا ده أهم سبب لوجود دم فاتح في البراز، وعادة بينزل الدم مع التبرز. يعني الشخص بيكون عنده إمساك، فأثناء التبرز بينزل نقط من الدم في الحمام. طبعا دي طبعا بتخض العيان، وبرضك بنشخصها بان احنا بنعمل منظار ونشوف البواسير. وعادة دي ما بيبقاش فيها ألم، عكس الشرخ الشرجي اللي عادة بيبقى فيه ألم. لكن عادة دي بتبقى بواسير داخلية ما بيحصلش فيها ألم، وعادة ما بتؤديش إلى حدوث أنيميا. طيب، إيه هي أعراض وجود دم في البراز؟ من أهم الأعراض ألم في البطن، في بعض الأحيان بيحصل قيء، في بعض الأحيان بيحصل شعور بالتعب، في بعض الأحيان بيحصل شوية إسهال، نلاقي إن المريض بيحس إن قلبه دقته سريعة. لو الموضوع استمر فترات طويلة العيان ده بيخس، نحس إن هو كل شوية بنشوف الوزن بتاعه نلاقيه كل شوية عمال يخس. طب ازاي احنا بنشخص الموضوع، اسباب وجود الدم في البراز؟ اولا بنعرف التشخيص من بنسأل العيان ايه الموضوع. لما بيقول لي مثلا والله انا عندي وجع في بطني، انا عندي وجع في معدتي، انا حصل لي مثلا ارتجاع، انا حصل لي قيء، كل الحاجات دي كلها بتساعدني في تشخيص المرض. يعني في بعض الأحيان مثلا العيان بيقول لي والله أنا كنت واكل بنجر أو واكل جيلاتين أحمر. طبعا ده ممكن يكون ده مش دم اللي في البراز، ده ممكن يكون ده لون فقط من الأكل اللي كله. فأنا بطمن العيان وبنعمل برضك فحوصات وكده، بس احنا بنبقى عارفين ان المشكلة مش في القولون ولا حاجة، ده هو نتيجة الأكل اللي المريض كلو. في بعض الأحيان بنعمل أشعة تلفزيونية على البطن، في بعض الأحيان بنعمل منظار قولوني، في بعض الأحيان بنعمل منظار على المعدة عشان نشخص المرض. طبعا بنعمل صورة دم عشان نشوف مستوى الأنيميا قد إيه. بنعمل وظائف كلى، بنعمل وظائف كبد، نشوف إذا كان في مشكلة في الكبد ولا لأ. وهكذا على اساس ان احنا نطمن نشوف سبب نزول الدم في البراز ايه. طبعا العلاج بيعتمد على التشخيص. يعني لو انا عرفت ان هو مثلا عنده بواسير، بنشوف البواسير من الدرجة الأولى أو الثانية أو الثالثة أو الرابعة، والدكتور الجراح بيحدد إيه العلاج اللي يتناسب مع حالة المريض. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتم من الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.